السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. تمريره وركنيه، اول ركنيه في المقابلة لفائدة المنتخب الوطني. نفذات الركنيه، ضربه راسية خطيرة للمنتخب الوطني في المعترك. تغيير راي في اخر المطاف، كره في الجهة اليمنى، مرة اخرى تمريره وتدخل الحارس، انما هناك خطا يقول الحكم ريد بوسن لفائدة ميكايل لاندرو، حارس باريس سان جيرمان الفرنسي. ميكايل لاندرو من مواليد 1900 لفائدة المنتخب الوطني. للجهة اليمنى مروان الشماخ، مروان، مروان يمرر تمريره، كانت فكرة جيده. للاسف ما فهمش حجي اللي طلبها ليه في الامام، لكن الكره مشات ضايعة. فهاد الهجومات هادو يخليو الميدان. كرة عند اللاعب بنزيما، 20 سنة هذا اللاعب ديال فريق، تسديده ديال فريق ليون والركنيه، الركنيه الاولى. التكافؤ على مستوى الركنيات لحد الان. هذا بنزيما، محاولة توغل ولكن تدخل ناجح للاعب عبد السلام ودو، الخبرة. مقابلة بين المنتخب الفرنسي، سديدة ولكن تدخل الدفاع. غدا بين ايطاليا، سديدة من حجي، فرصة لفائدة المنتخب الوطني والهدف، الهدف اللاعب حجي او اللاعب سكيتيوي. سكيتيوي اللي سجل هدف. فرصة كانت تسديدة من اللاعب حجي. ومن بعد تمريرات كثيرة بين اللاعبين ديال المنتخب المغربي باش هيئوا هذه الفرصة اللي تحولت لهدف ديال سكتيوي اللي تيزكي، كما تكلمنا على هذه الفترة هذه اللي تيعطي فيها واحد العطاء جيد في الفريق ديالو. ها هو تيسجل هدف مع من بعد كما قلت تمريرات كثيرة بين المنتخب المغربي اللي كانت جميلة جدا. احسن سيناريو كنا تنتظره هو هذا من المنتخب المغربي، هو اللي يفتح التسجيل. كان يقظ، كان يقظ. نشاهد مرة اخرى حجي يوسف يسدد، وكان يقظ لاعب يعني بالفلار كما كنقولوا، مصطفى، ديال المهاجمين ديال الهدافين، كان هو السباق لارجاع الكره للشباك. اذا 1-0. ما يكون مصطفى يوسف حجي في افضل حالاته فالمنتخب الوطني. شوف هنا بغى يلعب القضية ديال pichenette. فعلا بغى ينقل انا، شاف الحارس خارج، كما تكلمنا على الفترة هذه اللي فيها. غير الجوقه الفرنسي على مستوى وسط الميدان الى انطلاقه. شوف يوسف حجي. خطا. ضربه خطا، ضربه خطا لفائدة المنتخب الوطني. حجي كما قلت كيمارسوا بالبطولة الفرنسيه. مروان الشماخ لاعب بوردو الفرنسي، لاعب ماكريلي، بالاضافة الى كونه رجل يعمل على تكسير الهجمات ديال الفرق. فرصه، فرصة لفائدة المنتخب الفرنسي والهدف، الهدف لفائدة منتخب فرنسا، يسجل اللاعب سيدني غوفو. هذه لان المياغري تسرع، كان ياخذ الوقت ديالو باش يعطي تمريره، وكانت هذه بالنسبة لنا راه تنشوفوا كيفاش يتكلم مع بدر القادوري. تنتمنى باش يدرك الخطا فعلا المنتخب الوطني، اذا يستغل بشكل جيد. شوف الكره، لان كان عنده الوقت والتمريره اللي بغى يعطيها ما تركزش عليها للاسف. ما كانش دخل هذه الكره في هذا الوقت هذا، لان كان المنتخب المغربي في واحد الفترة اللي تتميز فيها على المنتخب الفرنسي. نشاهد مرة اخرى العملية اللي عطات الهدف، كانت انطلاقة من لاعب نصري، كترتطم الكره بالرجل ديال احد المدافعين المغاربة وتنتهي بين الرجلين ديال اللاعب غوفو، اللاعب ليون اللي كيسجل الهدف ديال التعادل. هدف لمثل الان. تعود كره وفرصه، فرصة لفائدة المنتخب الوطني، كان بالامكان اضافه الهدف الثاني في وقت وجيز جدا. شفنا هديه ديالنا حنا، عطينا المنتخب الفرنسي باش يسجل، وهذه هديه ديال ايفرا عطاها الحجي اللي ضربها بلا ما يعاود يزيد بالكره، قال لي احسن باش يخلي الحارس ما يكونش. ليليان تورام. فعلا شروط. اكبر واقدم لاعب في التشكيلة الفرنسيه، لاعب ليليان تورام، عنده هذه هو مسجل الهدف. خرجه اللي بغى يبعد الكره وسقط الكره، مشات عند سيدني غوفو. ارتطمت بالرجل ديالو. للاسف. خطا، هذه اخطاء كتوقع. فعلا. ماكيليلي يمرر، قلت التوغل بين المدافعين، فرصة، فرصة لفائدة المنتخب الوطني عند لاعب الشماخ، يمرر الجهة اليمنى عند لاعب حجي أو ضربة خطأ، ضربة خطأ لفائدة المنتخب الوطني، مقابلة بمقابلة لمرمى الحارس ميكائيل لوندرو. نشاهد مرة أخرى كانت عرقلة في حق اللاعب الشماخ. شوف. تتمنوا شي هدف. ينفذ بطريقة جميلة، ذكرتنا بالتسديدات اللي كان كينفذها اللاعب السفري. عند لاعب فرانسوا كلير يمرر. يمرر، محاولة في المعترك، فرصة خطيرة لفائدة المنتخب الفرنسي. اللاعب كريم بنزيما، كريم يحاول مراوغة، تضيع الكرة للمنتخب الفرنسي لجيروم روتن. نشاهد التمريرة. فعلا طلبها منه سكيتيوي على القائم الاول، هذاك الشيء بغى يلعبها. جيرمان جالاس يحاول التقاط الكرة بالراس، خطيرة، كانت خطيرة فعلا، كانت خطيرة. لو لمسها اللاعب كليرك هو اللي كان وراء هذه الكرة، لو لمسها ربما كان يسجل الهدف ديال الامتياز مشاهد للمنتخب الفرنسي وبنتيجة التعادل. مصطفى. رجع للمنتخب ورجع مع التجربة لان من بعد الذهاب ديالو من شوف كيف فعل اللاعب اللي تنعرفوه بهذوك التمريرات ديالو الذكية الصائبه. كيبحث المدرب ريموند دومينيك على اعطاء دماء جديدة للفريق. زاو الهدف الثاني، جميلة جدا، جميلة جدا الطريقة اللي تسجل بها الهدف عن طريق اللاعب سمير نصري. اللي وجه ليه المهاجم انيلكا بالضربه ديال الراس، وجه ليه قذفه. وكيف تنعرفوا المؤهلات التقنية ديال هذا اللاعب هذا نصري، كيفاش خدا الكره وجابها باش يضربها في القائم الايسر ديال المياغري اللي ما استطاعش باش ياخذ هذه الكره ويخرجها، وبذلك تسجل الهدف الثاني. هو الهدف الثاني. ضد مجرى المقابله، ضد مجرى المقابله. المنتخب المغربي كان غادي في واحد المستوى جيد احسن بكثير من المنتخب الفرنسي. وشوف على الرغم من تواجد مجموعة كبيرة من المدافعين المغاربه. فين هذاك الحركة كما تقول له geste décisif اللي دار القرار النهائي دغيا ياخذوا بسرعه. انما المنتخب الوطني رد فعل، فرصة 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 للمنتخب الوطني. وسط حجي. حجي لاضافة الهدف الثاني. كره فرنسية بالملاعب. الجهة اليمنى ما كانش تسلل، فرصة لالف هذا المنتخب الوطني، فرصة والهدف. الله الله ما اجمله من هدف، الله ما اجمله من هدف يسجل المنتخب الوطني وتشتعل المدرجات، تشتعل المدرجات. هذا ذكرني مصطفى الهدف اللي سجل البخاري الان بالهدف اللي كان سجل في تونس. فعلا قذفه قوية. المنتخب التونسي يعني كان رائع، كان سجلها بالراس امام تونس. انما الطريقة نفس الطريقه. فعلا نفس الطريقه، فتح الرجل ديالو. نشاهد مرة اخرى تمريره من الجهة اليمنى. تعادل منطقي. فريق المنتخب المغربي لعب مقابله جيدة لحد الان. شوف تمريره كانت مهيئة من اللاعب سفيان العلودي. خدا وقته وزاد وز عينيه، شاف التموضع ديال الزميل ديالو، عطاه كره في طبق من ذهب. نتمنى ان تكون بداية لعودة موفقة، بداية متجددة للاعب المختاري. تبقى دائما سمعة اللاعب المغربي في البطولة الفرنسية كبيرة جدا. إذا مصطفى في هذه الأثناء بالتعادل بهدفين لمثلهما تنتهي هذه المقابلة. أعتقد الكل غادي يكون مرتاح. موعد مباراة المغرب وفرنسا في نصف نهائي المونديال والقنوات الناقلة. يلتقي منتخب المغرب نظيره الفرنسي يوم الأربعاء المقبل في ثاني مواجهات الدور نصف النهائي من بطولة كأس العالم 2022. وتأهل المنتخب المغربي إلى الدور نصف النهائي كأول منتخب عربي وإفريقي يصل إلى هذا الدور، بعد أن أقصى منتخب البرتغال بالفوز عليه بنتيجة 1-0 مساء اليوم السبت على ملعب السمامة. ولحق المنتخب الفرنسي نظيره المغربي بعدما تغلب على نظيره الإنجليزي بنتيجة 2-1 اليوم على استاد البيت. ومن المقرر أن تقام مباراة المغرب وفرنسا يوم الأربعاء عند الساعة 9 مساء على استاد البيت، وستذاع المباراة عبر قناة بي إن سبورت ماكس 1 والكأس إكسترا 1. وقد تعلن قناة بي إن سبورت في الساعات المقبلة عن إذاعة المباراة عبر القناة المفتوحة في ظل خطتها لإذاعة 22 مباراة من البطولة دون تشفير، إلا أن المعلن في الوقت الحالي هو إذاعة المباراة المرتقبة على القناة المشفرة. تجدر الإشارة إلى أن الفائز من مباراة المغرب وفرنسا سيلتقي في المباراة النهائية يوم 18 ديسمبر الجاري.